بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وبارك وقدس وشرف وعظم وأكرم وارفع وأيد وانصر واحفظ وارحم واغفر وارزق واهد ووفق وسدد ونور وطهر وزك قلوبنا وأرواحنا ونفوسنا وأسماعنا وأبصارنا وألسنتنا وأعمالنا بحق المصطفى والمرتضى والزهراء والحسن والحسين وزين العابدين والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري والمهدي عليهم السلام أجمعين. واجعل خيرنا دائما في طاعتك ورضوانك ومحبتك وقربك وجنتك آمين. اللهم اجعل نور الإيمان ساريا في صدورنا وثبت يقيننا وألهمنا الحكمة وأكرمنا بالبصيرة وافتح لنا أبواب الرحمة وأنزل علينا السكينة واجعل ذكرك أنسنا والقرآن ربيع قلوبنا وشفاء نفوسنا واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وأصلح أحوالنا ويسر أمورنا وبارك أرزاقنا واحفظ أهلنا وأصلح ذرياتنا واجعل مودة محمد وآل محمد راسخة في قلوبنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى والإخلاص واليقين والطمأنينة والصبر والشكر والرضا والعافية والسلامة والبركة والمغفرة والرحمة والفوز والنجاة والقرب والزلفى بحق محمد وآل محمد. واجعلنا من أهل الولاء والطاعة والاستقامة. اللهم أفض علينا من فيوزات رحمتك وألبسنا لباس التقوى وزينا بالإخلاق الحسنة وأكرمنا بالعلم النافع والعمل الصالح والقلب الخاشع واللسان الذاكر. واجعل حب محمد وآله نورا في أرواحنا ومودتهم سببا لقبول أعمالنا. اللهم اجعلنا من أهل الإيمان وأصحاب الإحسان وأرباب الإخلاص. وارزقنا صدق التوكل عليك وحسن الظن بك ودوام ذكرك وتلاوة كتابك واتباع نبيك ومودة أهل بيته الطاهرين
وثبت قلوبنا على الحق وأكرمنا بالهدى وأغننا بفضلك وأصلح ديننا ودنيانا وآخرتنا واجعل عاقبة أمورنا خيرا وأعذنا من كل شر واختم لنا بالسعادة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبحرمة أوليائك الكرام أن تجعل أيامنا مملوءة بالنور وأوقاتنا مزينة بالطاعة وقلوبنا متعلقة بذكرك وأرواحنا منيرة بمحبة محمد وآله الأطهار وأن ترزقنا الإخلاص في العمل والصدق في القبول والحلم عند الغضب والشكر عند النعم والصبر عند البلاء والقناعة بما قسمت والطمانينة بقضائك. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين ومن أهل الوفاء واليقين وارزقنا معرفة الحق والثبات عليه ونور قلوبنا بالقرآن الكريم وزين أرواحنا بالذكر الحكيم وأكرمنا بمحبة النبي الأمين وأهل بيته الطاهرين واجعل سعينا مقبولا ودعاءنا مسموعا وحاجاتنا مقضيا وخطايانا مغفورا وأحوالنا مصلحا وارفع عنا الهم والحزن. اللهم بنور محمد وآل محمد أضيء طريقنا وطهر سرائرنا واشرح صدورنا وثبت أقدامنا على سبيل الإيمان واجعل في قلوبنا رحمة وفي ألسنتنا صدقا وفي أعمالنا بركة وفي أوقاتنا خيرا وارزقنا زيادة العلم والحلم والحكمة واحفظنا من الغفلة والزلل واجعل ذكر أهل البيت سكينة لنفوسنا ومحبتهم سببا لقربنا منك واختم أعمارنا بالرضا والغفران يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وبارك وقدس وشرف وعظم وأكرم وارفع وأيد وانصر واحفظ وارحم واغفر وارزق واهد ووفق وسدد ونور وطهر وزك قلوبنا وأرواحنا ونفوسنا وأسماعنا وأبصارنا وألسنتنا وأعمالنا بحق المصطفى والمرتضى والزهراء والحسن والحسين وزين العابدين والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري والمهدي عليهم السلام أجمعين واجعل خير
طاعتك ورضوانك ومحبتك وقربك وجنتك آمين. اللهم اجعل نور الإيمان ساريا في صدورنا وثبت يقيننا وألهمنا الحكمة وأكرمنا بالبصيرة وافتح لنا أبواب الرحمة وأنزل علينا السكينة واجعل ذكرك أنسنا والقرآن ربيع قلوبنا وشفاء نفوسنا واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وأصلح أحوالنا ويسر أمورنا وبارك أرزاقنا واحفظ أهلنا وأصلح ذرياتنا واجعل مودة محمد وآل محمد راسخة في قلوبنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى والإخلاص واليقين والطمأنينة والصبر والشكر والرضا والعافية والسلامة والبركة والمغفرة والرحمة والفوز والنجاة والقرب والزلفى بحق محمد وآل محمد واجعلنا من أهل الولاء والطاعة والاستقامة. اللهم أفض علينا من فيوزات رحمتك وألبسنا لباس التقوى وزينا بالإخلاق الحسنة وأكرمنا بالعلم النافع والعمل الصالح والقلب الخاشع واللسان الذاكر واجعل حب محمد وآله نورا في أرواحنا ومودتهم سببا لقبول أعمالنا. اللهم اجعلنا من أهل الإيمان وأصحاب الإحسان وأرباب الإخلاص وارزقنا صدق التوكل عليك وحسن الظن بك ودوام ذكرك وتلاوة كتابك واتباع نبيك ومودة أهل بيته الطاهرين. وثبت قلوبنا على الحق وأكرمنا بالهدى وأغننا بفضلك وأصلح ديننا ودنيانا وآخرتنا واجعل عاقبة أمورنا خيرا وأعذنا من كل شر واختم لنا بالسعادة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبحرمة أوليائك الكرام أن تجعل أيامنا مملوءة بالنور وأوقاتنا مزينة بالطاعة وقلوبنا متعلقة بذكرك وأرواحنا منيرة بمحبة محمد وآله الأطهار. وأن ترزقنا الإخلاص في العمل والصدق في القبول والحلم عند الغضب والشكر عند النعم
والصبر عند البلاء والقناعة بما قسمت والطمانينة بقضائك. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين ومن أهل الوفاء واليقين، وارزقنا معرفة الحق والثبات عليه، ونور قلوبنا بالقرآن الكريم، وزين أرواحنا بالذكر الحكيم، وأكرمنا بمحبة النبي الأمين وأهل بيته الطاهرين، واجعل سعينا مقبولا ودعاءنا مسموعا وحاجاتنا مقضيا وخطايانا مغفورا وأحوالنا مصلحا، وارفع عنا الهم والحزن. اللهم بنور محمد وآل محمد أضيء طريقنا وطهر سرائرنا واشرح صدورنا وثبت أقدامنا على سبيل الإيمان، واجعل في قلوبنا رحمة وفي ألسنتنا صدقا وفي أعمالنا بركة وفي أوقاتنا خيرا، وارزقنا زيادة العلم والحلم والحكمة، واحفظنا من الغفلة والزلل، واجعل ذكر أهل البيت سكينة لنفوسنا ومحبتهم سببا لقربنا منك، واختم أعمارنا بالرضا والغفران يا رب العالمين.